السلام عليكم، مساكم الله بالخير إخواني المتابعين الطيبين. الله يطول بعماركم إن شاء الله بالأعمال الصالحة. إخوان، إحنا انقطعنا عنكم فترة لظروف، يعني شيء غصب عنا، والحمد لله على كل حال. إخواني، اليوم عندي موضوع أو محتوى أحاول أناقشه معكم، يختص بمسمى الطير الطيب. دائما نسمع العالم تقول وين الطير الطيب، شنو مواصفات الطير الطيب. الطير الطيب بعبع، الطير الطيب طنطل، الطير الطيب مو موجود، هذا خرافي، هذا ما له وجود. وكل سنة يعاد السؤال، كل سنة يعاد نفس السؤال، شنو مواصفات الطير الطيب؟ يا جماعة، أنا أتكلم من منطلق إنسان عاقل الحمد لله، سيدة، لا عندي لا يمين ولا يسار. أتكلم بما أنا أشوفه، وهذا كلام محسوب علي أنا، ما حد يتكلم فيه قبلي، وهذا يعني حصريا لي أنا أقول لكم مواصفات الطير الطيب. الطير الطيب حالة حال أي حمام ثانية. النتيجة اللي أنا وصلت لها عقب العمر هذا كله اتضح لي شغلة واحدة، إن الطير الطيب حالة حال أي حمام ثاني، لكن يتميز بشغلة واحدة، يتميز بطيب اللوت. الطير الطيب يتميز عن باقي الحمام بطيب اللوت. لا حد يقول لي مشاغل بس، لا، احنا نقدر نفند الطريقة كالتالي. الطير التحكيم طير مشاغل، محام طيب، مشاغل طيب، عرفت، وقوة وقعدة وقص البرج وطب. لكن لوته واحد، واحتمال لوته بعد أعراضه، لكن طير نظيف. الخوش طير يجي على منه هم نفس الشيء، محام ومشاغل وقوة ولوت، ولكن لوته شوية أنقم من اللي قبله. الطير الزين هم نفس العملية. يجي الطير الطيب، الطير الطيب مشاغل لكن بطيب لوت، فالمشاغل هي طريقة لوت وليس لوت، فإذا جاء عليه لوت طيب اكتملت الصورة واكتملت الحالة أن هذا طير طيب. مو معناته الطير الطيب لازم مشاغل، حتى الطير اللي يفرد بطيب لوت هم ينقال له طير طيب. الطير اللي يعجبك يقوم يرف رفة حلوة وجسم طيب، يافع اليسار لم فيها ورف رفتين ولم على اليمين، هالطيار الحلو ضربة النيلاح، هالطيار العجيب والجسم العجيب والأداء وبهوى عالي ومتوازن، لا في شبر فوق لا في شبر. شين قال له هذا؟ كل طلعة يقول لك أحس بالموت وقوة شق أنفاسي. يعني هذه كل طلعة يطلع فيها يشلع قلبك بطريقة اللوت. هو الطيب شنو؟ الطيب اللي يلعب بمشاعرك، الطيب هو اللي يعيشك عالم آخر، الطيب هو اللي كل حركة يسويها يفزز قلبك، أنت تفز معاه، أنت تعيش معاه، أنت تنسجم معاه. هذا الطير الطيب. الطير الطيب أنا قلت قبل هالمرة فيديوهات سرمدي، له بداية ما له نهاية، ما تقدر تحده 1+1=2، لا، لكن الحكم النهائي على الطيب اللوت. الطيب هو طيب لوت، مو شرط مشاغل موجود، حتى أعراض، في طير يروح العالي يلعب أعراض، لعب أعراض مو زين، ولكن بمشاغل اللي فوتك يشاغل، مو متوازن باللعب، فمعناته مو مقياس المشاغل، لكن أساسيات تتواجد. طير التحكيم وطير الخوش طير وطير الطيب كلها موجودة، محامل قوة اللوت، محامل قوة اللوت، محامل قوة اللوت، على ثلاثتهم، لكن اللي يتميز شنو؟ طيب اللوت. معناته شنو الحكم على اللوت؟ كل ما الطير أدى أداء لوت راقي وتوفرت على المزايا المواصفات اللي احنا ذكرناها، وإذا زاد طيبة وقام يشاغل بلوت طيب صار أطيب، مو طيب بعد، صار أطيب. فهذه النقطة اللي بغيت أثيرها لكم وأقول لكم إياها. لا حد يقول لي على شوفة، لا، الشوفة ما تصير،
ليش؟ لأن الطير الطيب، ميزة الطير الطيب، الطير الزين أو الطير الطيب، يتقاصر بس ما يخرب. فإذا أنت حكمت على الشوفة، أنت رحت شفت طير شوفتك أنت طير زين، ورحت سولفت قلت أنا شفته شوفة طيبة، بس ما أقدر أقول طيب، لا قول طيب. معناته إذا أنت ما قلت طيب معناته أنت فيك نقص، ما تقدر تحكم على الطير الطيب. لكن الطيب شنو يعيبه؟ ومتى تتأكد من كلامك صحيح أن هذا فعلا شوفة؟ إذا الطير خرب بالشوفة الثانية، شافوا ربعك راحوا من وراك، أنت مدحته وراحوا ربعك من وراك زاروا الطير نفسه، شافوا شوفة ثانية مو زين مخرب، هذا ما ينقال له طير طيب، بالأساس ما ينقال له طير، لأن الطير الطيب يتقاصر بس ما يخرب، يتقاصر ما يخرب. فدائما أنت أعطي الطير حقه إذا توفرت جميع الوسائل اللي تخدم الطير تخلي الطير يؤدي أداء طيب وسيمفونية طيبة. الهواء الطيب، الهواء السنتر، الطيار صحة الطير وعافيته سليمة 100%. قومته ورحت العالي وتطيحته واللعبة، إن كان لوت مشاغل إن كان لوت تبريد، لكن اللي يحكمها شنو؟ طيب اللوت. يحكمها شنو؟ طيب اللوت. خل عنكم الحكي الزايد كله. فإحنا نتكلم نقول إذا توفر طير مشاغل، والمشاغل شنو؟ مجهود، مشاغل طيب. كل واحد، كل من يتمنى طير عنده يكون شاغل، لكن يشاغل بلوت طيب. والمشاغل له ليمت معين ولوت معين، ما يخرج خارج النطاق هذا. لوت الاشتوف، لوت الصيف، لوت الدقاق، لوت اليميم، 4 ما يطلع معهم خامس. يعني لا يقدر يلم ولا يقدر يضم، أحيانا يمكن بالرد يضف، ولكن اللم والضم تجيب نظام التفريد وما تجيب نظام المشاغل. فإحنا دائما حكمنا على طيب اللوت، اتعب على طيب اللوت، طير نظيف ومحامى طيب وقوته زينة ويروح العالي ويؤدي لوت طيب، هذا طيب. لكن إذا ياك طير يشاغل ولوته طيب، هذا صار أطيب من الطيب. فإحنا ما نعقد الأمور، متوفرة وكلها متوفرة والحمد لله، ولا هي شيء إعجازي ولا هم يحزنون، لكن هي عملية تراكيب، تركب صح، عملية فحل عناثي، يكون بطن نظيف، قاعدة قوية، بنية تحتية نظيفة، تجني حمام معروفة لا فيها لولة ولا فيها علة، وتجاب لها مجابلة صح، مكش صحيح، مكش مطيرش صح، مكش ذهبي مثل ما قالوا، تطلع بنتيجة والتوفيق من الله سبحانه وتعالى. لأن هذه خصلة جمال، الله يطرحها بأي طير حسب نية راعي الطير. بارك الله فيكم.